مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على مليون مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه، شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. مشاهدينا الكرام، اسعد الله اوقاتكم بكل خير. اهلا بيكم وحلقه جديده هنتكلم فيها النهارده عن موضوع يهم كل المشاهدين اللي بيشوفونا النهارده. هنتكلم على دور الكركمين في علاج المفاصل. سعدنا ان يكون ضيفي وضيفكم استاذ دكتور احمد ابو النصر، اخصائي النباتات الطبيه. برحب بيك يا دكتور. اهلا وسهلا بك يا سمر. نرجع تاني مشاهدينا ونقول ان احنا كنا بنتكلم في حلقات سابقه في تسلسل عن موضوع النقرس وعن موضوع تآكل الغضاريف وكيفية بناء الغضروف من جديد. دكتور، خلينا نبدأ النهاردة ونقول الكركمين وفوائده العظيمة اللي حضرتك قلتها مع الكبار ومع الصغار. قل لنا بيعمل ايه مع الكبار ومع الصغار، تنصح بايه؟ بص يا سيدي، احنا قلنا اما بيحصل التهاب في المفصل بيحصل خشونة. صحيح. لا يمكن ابدا بناء المفصل ابدا ابدا وفي خشونه، في التهاب موجود. تمام. الخشونه بسبب الالتهاب ما ينفعش ابدا يحصل بنى طول ما الالتهاب موجود، لازم الالتهاب يقف. الكركمين من المواد الفعاله الطبيعيه الامنه جدا اللي بتعمل اعاده بناء للركبتين، لانها بتوقف الالتهاب. كويس. فانت لو انت عندك خشونه في الركبتين حاول ان انت تستعمل الكركمين. دور الكركمين في علاج، قلنا الكركمين بيوقف التهاب المفصل. طالما انت وقفت التهاب المفصل فانت تقدر ان انت تبني الغضروف، لان لا يمكن ابدا البناء في حاله وجود الالتهاب بيوقف البنى. ما ينفعش ابدا يعني الالتهاب ده عامل شبه الفسيخه كده المتاكله يا نعم. اللحم بتاع اللحم يكون مهري. نعم يا استاذ عمر. ده حقيقي. فطالما في التهاب ما ينفعش ابدا يحصل بنى. البنى يحصل لو الالتهاب وقف. من النباتات الطبيه العظيمه في وقف الالتهاب هو الكركمين ميزته اللي هو امن جدا وينفع لكل الاعمار، حتى لو السن صغير وحتى السن الكبير مفيش مشكله خالص، وامن جدا. موجود اعرف طبعا. الاقيه كواحد عادي، اعرف الاقيه طبعا موجود. اهلا وسهلا باي حد بيشرفنا او يقدر اي حد يتصل بينا يحصل، مفيش مشكله خالص. موضوع بسيط جدا. نصيحه لكل مشاهديك ومحبيك في موضوعنا، موضوع الكركمين وفوائده العظيمه اللي حضرتك قلتها. نصيحه عامه في موضوع الشيخوخه والتجاعيد. الكولاجين ليه اغذيه كتير جدا بتبنيه، من ضمنهم زي ما احنا قلنا الكوارع، زي ما احنا قلنا بياض البيض، ومنهم كمان الجيلاتين اكله صحيه جدا. يعني الجيلي ده من الاكلات الصحيه جدا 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 يا سمر. ده الجيلاتين هو اصلا من اساس بناء الكولاجين، يعني الاحماض الامينيه اللي موجوده في الجيلاتين اللي هو الجيلي. ايوه. وممكن الجيلي ده نجيبه منين؟ نجيبه بودر من عند بتاع الحلويات. مش لازم ان انا اجيب جيلي من اللي هو موجود اللي هو جاهز ده اللي فيه الوان صناعيه وفيه سكر. لا، حقيقي. احنا ممكن نجيب الجيلاتين الواح من عند مستلزمات الراجل بتاعها مستلزمات الحلويات. يكون عندهم الجيلاتين بودر. هو عندنا على فكره الجيلاتين بودر بالمناسبه. طب كويس جدا. نقدر نجيبه ونقدر اللي احنا ندوبه ونقدر اللي احنا نشربه. ممكن نحط عليه فواكه بتبني الغضاريف زي مثلا الموالح، زي مثلا الجوافه. قلنا الجوافه بنشوف عنها دراسه في بنى الغضاريف لان فيها نسبه عاليه من فيتامين سي، ففيتامين سي مهم جدا جدا كمان لبنى الغضروف. فانت ممكن تاكل جيلي، خصوصا ان احنا في اوان الجوافه. صحيح. نعم. تقطع الجوافه على الجيلي وتسيبها كده في الثلاجه، تاكل حاجه جميله جدا وصحيه وتبني لك الغضاريف. نعم. حاول على قد ما تقدر برضه تحافظ على اكل النباتات الطبيه او الاغذيه اللي فيها نسبه عاليه من الكبريت. الكبريت مهم جدا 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 لبنى الغضروف. تمام. الكبريت فيه مواد فعاله. المواد الفعاله دي بتطهر اللي موجوده في الثوم، وموجوده كمان
من ضمن المواد الموجوده في الثوم هي الكبريت، بتطهر المفاصل وبتقلل الالم، وفي نفس الوقت كمان بتمنع اي عدوى مزمنه ممكن تحصل في المفصل، زي ما بيحصل مثلا التهاب المفاصل نتيجه عدوى بكتيريه في المفصل نتيجه ميكروب زي الميكروب السبحي مثلا اللي بيحصل للعيال. ايوه. يعني يمكن انا حتى عايز اسال حضرتك موضوع فص الثوم صباحا ده مهم جدا جدا جدا. في ايه؟ بس بيرفع المناعه، بيظبط لك الانسولين. بس الثوم ده خلي بالك انت لازم اللي انت تخرمه بشوكه الاول قبل ما تستخدمه. والثوم يستحسن اللي انت تعمل زي ما السوريين بيعملوا، اللي انت تغليه في لبن كامل الدسم كامل الدسم قبل ما تستخدمه وتشرب اللبن وخلاص. يعني انا ده احسن من اني اخد فص على غير الريق، ان انا اغليه في اللبن افضل لسبب صغير خالص، لان نعم. بعض الناس لما بيجي يستخدموا الثوم بيحصل لهم التهاب في القولون نتيجه اكل الثوم. تمام. فانت لما بتاخد الثوم مغلي في اللبن، الدسم بتاع اللبن بيمنع التهاب الجهاز الهضمي، فبيمنع الالتهاب اللي بيعمله الثوم، بيعمل طبقه واقيه على جدار القولون، فيمنع تفاعل الثوم السيء مع تمام. الكركمين هو مهم جدا عشان خاطر التهابات المفاصل، ومهم جدا للمناعه سواء صغير او كبير. والكركمين كمان مشروع عنده دراسات كتيره جدا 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 جدا، والميزه بتاعته امانه التام، يعني دراسات تؤكد فاعليه عظيمه وامان تام، عكس المسكنات وعكس الكورتيزونات. انت لما بتاخد مسكن معدتك بتتخرم، يحصل قرحه في المعده. لما بتاخد مسكن صدرك بينشف ويحصل عندك مشاكل في الصدر رهيبه، ممكن لا قدر الله تؤدي لحساسيه صدر مزمنه او ربو شعبي رهيب. لما بتاخد مسكن كليتك بتضرب ويحصل عندك قصور في الكلى. الكركمين امن لكل حد، بالعكس ده بيساعد في علاج التهابات الرئتين. لو واحد عنده التهاب في الرئتين او عنده ربو شعبي مهم جدا ليه. لو عنده دهون على الكبد او عنده التهابات في الكبد مهم جدا ليه. حتى لو عنده قرحه في المعده، لو خدت الكركمين بيصلح قرحه المعده. نعم. الكركمين كمان بيعالج كمان القصور الكلوي، فانت بتاخد ماده فعاله مش بس بتعالج لك التهاب المفاصل، ده كمان بتعالج لك التهاب المفاصل، بتعالج لك التهاب الاعضاء اللي المسكنات عملتها. ممتاز. الكركمين كمان في ميزه ان الكركمين سعره حنين، مش غالي. لا خالص، ده يعني في متناول الجميع، مناسب للجميع جدا، ممكن تمشي عليه فتره طويله جدا. انا ماشي مثلا عليه بقالي شهور طويله او سنين بمشي عليه. حلو قوي، مفيش مشكله. حتى تلاقيني عندي انا عندي الحمد لله يعني ما شاء الله 36 سنه مفيش شعره بيضاء. ليه انا اخترت الكركمين يا جماعه؟ لان بكل بساطه 2436 دراسه وبحث معمولين عن دور الكركمين في علاج الامراض، 256 تأثير إيجابي وفايدة للجسم منشور عنهم دراسات بتؤكد فاعلية الكركمين في علاج الأمراض، 799 مرض اتعمل عنهم دراسات عن دور الكركمين في علاج الأمراض دي. كل كيلو كركم بيطلع لنا 10 جرام كركمين، يعني بكل بساطة كل طن من الكركم بيطلع 10 كيلو من الكركمين. جسمك عشان يستفاد من الكركمين بيحتاج يوميا ما لا يقل عن 1.5 جرام من الكركمين في اليوم، اللي هي بتكافئ 150 جرام من الكركم يوميا. طبعا مستحيل اللي انت تاخد 150 جرام من الكركم يوميا عشان وجود الالياف في هذا النبات، ما تقدرش. اخرك ممكن تاخد منه معلقه صغيره، نص معلقه صغيره في اليوم، لكن تقدر من الكركمين تتحمل لغايه 10 جرام في اليوم، ما عندكش مشكله خالص لانه امن تماما. سؤال مهم جدا، ازاي نقدر اللي احنا نرفع من تأثير الكركمين في الجسم، نرفع من التأثير الجيد للكركمين في الجسم؟ عندنا طريقتين في هذا الموضوع. الطريقة الأولى اللي احنا بنستخدم مع أحد المواد الفعالة اللي بتكون موجودة في نبات الفلفل الأسود، اسمها مادة البايبرين أو البيبرين. وعندنا طريقة تانية أنا بفضلها، هي استخدام زيت الحبة البركة أو زيت الحبة السوداء. ليه أنا بفضل استخدام زيت الحبة السوداء أو زيت حبة البركة؟ عشان التأثير الجيد والسحري لزيت حبة البركة أيضا في علاج الأمراض. طيب الإحصائيات بتقول إن 60% من الشعب العربي بيعاني من أمراض التهابية. عشان بس اللي احنا نبسط الموضوع، أي عضو يا جماعة عندنا في الجسم بيلتهب بيفقد وظيفته أو وظيفته بتقل أو وظيفته بتنعدم أو وظيفته بيحصل فيها خلل، زي ما مثلا بيحصل التهاب في الكبد، التهاب في العضلات بتاعة القلب، التهاب في الكلى، التهاب في المفاصل، التهاب في الأعصاب. لو حصل التهاب في الكبد مزمن، الكبد بيضعف جدا، ممكن يحصل فيه تليف. لو حصل التهاب في الكلى مزمن، الكلى بتضعف جدا، ممكن يحصل فيها برضه فشل. لو حصل التهاب في القلب مزمن، في عضلة القلب مزمن، ممكن يحصل أيضا ضعف في عضلة القلب. لو حصل التهاب في المفاصل بتحصل الخشونة، عدم القدرة على الحركة. الكركمين هو الساحر بتاع الالتهاب، الساحر اللي بيوقف الالتهاب، فبالتالي بيخلي العضو يقدر يتنفس، يقدر يقوم على حيله، يحصل فيه
اعاده بناء تاني، يحصل فيه اصلاح تاني، فلازم توقف الالتهاب عشان تقدر اللي انت تعالج المرض. رسالتنا ما ينفعش بيتك يكون خالي من الكركمين، هو بالنسبه لنا واحد من المواد الفعاله الطبيعيه الاستراتيجيه اللي ما ينفعش يكون البيت خالي من الكركمين. عشان كده احنا بنقدم لكم الكركمين بسعر بسيط جدا، كل الناس تقدر اللي هي تجيبه، كان غني كان فقير يقدر اللي هو يجيبه. طيب ايه ابرز الامراض اللي الكركمين بيساهم في علاجها؟ رقم 1 التهاب المفاصل، رقم 2 الاكتئاب، الزهايمر، رقم 3 التهاب القولون ومشاكل القولون العصبي، رقم 4 السمنه، الكبد الدهني، رقم 5 الامراض المناعيه الالتهابيه زي الصدفيه، البهاء، الروماتويد، رقم 6 بعض الاورام مع الادويه المعتاده بتاعه الاورام. رسالتنا الكركمين ما تسكنش الالم، عالجه. الكركمين عالج السبب وما تعالجش العرض. انا اسمي ساميه محمد، محافظه القاهره، عندي 52 سنه. انا بقالي حوالي اكتر يمكن 25 سنه وانا تعبانه بعظمي جدا، بس يعني كل ما اروح لدكتور، رحت لدكاتره كتير جدا، كل ما اروح يديني حاجات مسكنه ومضاد للالتهاب او بسط للعضلات او كتير، يعني 25 سنه بالظبط. فرحت بالليل للدكتور احمد وسألني وقال لي انا بتاخدي، قلت له كذا كذا فطبعا راح كاتب لي الاعشاب. فانا يعني قبل ما اروح للدكتور احمد ما كنتش مقتنعه فعلا خالص، بس لما اخدت بقى العلاج اللي هو قال لي عليه يعني انا اقتنعت وقلت الحمد لله يا رب، بسبب ان انا ظهري خف، يعني ما بقتش البس الحزام خالص نهائي، وده اللي كان تعبني، كنت بتحرك بطريقه غريبه يعني. فانا الاعشاب الادويه اللي هي بتاعت النباتات بتاعت الدكتور احمد الحمد لله يعني ما ضرتنيش في شيء. عايزه اقول مش يعني ارجو من الناس ان هم يجربوا الاول وبعد كده يحكموا، بلاش يعني يحكموا على حاجه من غير ما يجربوا. متشكرين للدكتور احمد جدا، ربنا يديله الصحه. مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على 1,000,000 مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه، شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء.